السلام عليكم ومرحبا بكم في هذه الفيديو. اليوم غنطرقوا لا كوريكسيون ديال الكونكور 2019 بالنسبه لفاكولتي دو ميديسين اي دونتير. لي سيري بريزيدون بيان اون سول سيري اللي خدمناها الاولى اللي تحيد لي اللايف في الانستغرام، ما عرفتش كيفاش كليكيت عليها هكاك بغيت سوبريما. دونك الثاني راه خليته في لاشين يوتيوب. بعدا درنا غير هذيك لا سيري غير بتيت ريكابيتول دو كور، حيت هذوك لي كيسيون راه كيكونوا ساهلين ما كيتحطوش ليكم في الكونكور، ولكن كيبازيوك بعدا او موان كتكون شاد الكور ماشي بحال ما شاد والو. سي كلير. انا دابا كونساكريت كما خليت لكم ستوري ان كاينين دي يعني كاينين دي سيري او بيان يعني لي زيكزامان كيكونوا فيهم دي فوس ريبونس، يعني حيت كتشوفوهم دي ستيلو الى اخره. هذاك حاولوا تنيجليجيو نقلبوا على لا ريبونس اللي تكون يعني باينه وصحيحه صافي. دونك غندوي معكم في ديال 2019. كوم فو فويي عاطينكم لهيه عندكم اكزرسيس 2 عليه 6 بوين. كوم فو فويي واحد لا ريبريزونطاسيون ديال 3 اكزرسيس. دونك هنايا ماشي بحال لو كادر ريفيرونسيال اللي عطاكم قال لكم غتعزلوا ان سول شوا. يعني قبل كانوا كيختاروا حتى 2 يعني 2 او بيان بليزيور سا ديبون. هذا هو لو بوت ديال كيو سي ان. كيو سي ان كيعطيك كيقول لك شوف عطيتك واحد لا كيسيون، عطيتك بزاف لي زافيرماسيون، اختار لي اللي صحاح. تقدر تكون 1، تقدر تكون 2، تقدر تكون 3، تقدر تكون حتى 4. فاهمين؟ وهنا كانت شويه دي ديفيكولتي، ولكن ملي كيقول لك راه كاينه ان سول شوا هنا راه كيسامبليفي معاك او ماكسيموم. كيقول لك عافاك قال لي غير هذاك يعني هذيك لا جوست ريبونس صافي. دونك غنبداو بهذا، نبداو بالاكزرسيس. يعني لا كيسيون 1 كتبين لك هنا لا ميوتاسيون جينيتيك باغ ديليسيون دان نيكليوتيد. سي كلير. هاد ديليسيون اول حاجه نخدم معكم شويه في الطابلو. عندك اسيدي ميوتاسيون باغ ديليسيون. هاد لو تيرم signifie يعني واحد لا perte d'un ou plusieurs nucléotides. C'est clair؟ يعني لا perte d'un ou plusieurs nucléotides. اشنا هي لا كونسيكونس؟ هذا هو اللي بغيت انا كنقلب عليه، هو لو ديكالاج. ديكالاج دو كادر دو ليكتور. هذه ديما كتوقع. فين كتوقع الديكالاج دو كادر دو ليكتور؟ كتوقع في لا ديليسيون وكتوقع حتى في الديليسيون اي لاديسيون. يعني ملي كنزيدو كيوقع لي الديكالاج. كيسكو سا فو دير ديكالاج؟ نعطيكم واحد لا سيكونس. مثلا عطيتكم ا تي سي، جي ا سي، سي سي سي، ا سي جي انسي دو سويت. ملي كنقول لك ديليسيون يعني انا مثلا حيدت مثلا هاد سي حيدات، اش كيوقع؟ هادي كتجي بلاصتها، هادي كتجي بلاصه هادي، هادي كتجي بلاصه هادي انسي دو سويت. يعني لا سيكونس غتولي عندي ا تي جي، وغتولي عندي هنا ا سي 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 ا سي جي، ونزيدو شي حاجه من هنا تما صافي. دونك المشكل اللي غيوقع انني ما غندير اريان ميساجي، اريان ميساجي، وغنصرف هادو غنحولهم. زعما هادي غتولي مثلا هذا هو اللي بغا نترونسكري سوبوزون، هادي غتولي او ا سي، وهادي غتولي او باغ اكزومبل جي جي انسي دو سويت. راه في لوريجين يعني هادي اللي كانت نورمال، هذه اللي كانت نورمال، هذه ما نرجعوا على لاريان ميساجي ديالها. راه لي زاسيد اميني اللي غيعطيونا ابارتيغ من لاريان ميساجي ديال هذه راه غيكونوا يعني لا علاقه بهادو، لا علاقه بهاد لي زاسيد اميني اللي غيعطيوهم لينا هاد لي كودون. سيبوزو مثلا كانت هذه مثلا كانت الاولى فالين، كانت مثلا الثانيه سيرين، كانت هذه لارجينين. راه ملي كنقول لك ديكالاج دو كادر دو ليكتور راه هذه غتقدر تولي مثلا الفيني انانين، وهذه تقدر تولي الليزين، وهذه تقدر تولي مثلا الميثيونين اكزومبل. سي كلير. يعني غير كلشي غيتبدل، كلشي غيتبدل، حتى لا بروتيين براسها غتبدل صافي. نبقاو غاديين حتى نتلاقاو مع واحد الكودون ستوب. غالبا كتلاقاو لو بلو سوفون كتلاقاو مع كودون ستوب، هذه راه حاجه باينه. دونك سي كلير. دونك عقلوا على هاد السورت دانفورماسيون باش تفهموا شنو هي ديكالاج دو كادر دو ليكتور. عندنا كلشي كيديكالا ولا سيكونس بيبتيديك كامله الفاري، يعني ما كتبقاش كما هي. هذه راه سوي سيغ اي سيغتان. تقدر تلاقى مع واحد لو كودون كيعطي لو ميم اسيد امين، ولكن سي غار يعني قليل بزاف ماشي ديما. واش هذا ديما هاد فالين غتقدر فالين، ولكن هذه تقدر ماشي هذه ماشي هذه ماشي هذه الى اخره. سي كلير. دونك عقلوا على هاد لي زانفورماسيون راه مهمين بزاف. دونك اسيدي نكملوا. قال لك عطاك 4 لي زانفورماسيون وشوف كيفاش غنخدمهم انا. قال لك مثلا هنا اونترين ان ديكالاج دو كادر دو ليكتور. مزيان يعني هذه كاينه. نكمل. قال لك et modifie le plus souvent la fonction de la protéine codée par le gène. Et modifie le plus souvent. جابين هاد لو بلو سوفون.
عرفتي شنو هي لو بلو سوفون؟ يعني غالبا، يعني ماشي ديما. وسيدي انت كتقول لي لا سيكونس ديال لي زاسيد اميني كامله كتبدل، يعني لا فونكسيون ديال البروتين حتى هي غتبدل. نعطيكم مثال بحال مثلا الكرياتين سي ان ديريفي دو 3 اسيد اميني، وهذوك لي 3 اسيد اميني في نظركم لو وقعت واحد لا ديليسيون في هذاك لو كود لو جين كودون بالنسبه لهاد لا سيكونس بيبتيديك، اش غيوقع هذوك لي 3 اسيد اميني؟ غيتفاريو بثلاثه. واش هذيك لا بروتين اللي هي الكرياتين غتبقى؟ لا ما غتبقاش، ما تبقاش تسمى كرياتين، غتولي حاجه اخرى. يعني هنا كلشي تبدل، يعني لا فونكسيون ديال البروتين تبدلات، دونك ماشي بلو سوفون. خطا توجور، هذا هو الجواب. ديما لا فونكسيون ديال البروتين كتبدل حيت لا سيكونس بيبتيديك كامله كتبدل. دونك سي كلير. دونك الاولى ا اليميني، قال لك peut provoquer l'apparition précoce du codon non-sens et modifier la fonction de la protéine codée par le gène. قال لك peut provoquer، عرفتي شنو هي peut تقدر تعطينا واحد الكودون ستوب، وراه هنايا ملي كتوقع لنا ديكالاج راه في لا بلوبار دي كا كنطيحو في كودون ستوب، يعني راه غالبا كنطيحو في كودون ستوب. يعني نقول توجور، نقدروا نعتبروا توجور كنطيحو في كودون ستوب. علاش؟ حيت هذاك الكودون ستوب هو اللي كيرجع هذيك لا بروتيين نون فونكسيونيل. وسي كلير سيرتو في لا ديليسيون راه حيت كنحيدو بزاف لي نيكليوتيد، وداك الديكالاج كيترتب عليه لاباريسيون ديال كودون ستوب. دونك الثانيه هذيك بو بروفوكي هي اللي دارت لنا كلشي عصا الرويضه، داكشي علاش اعتبرنا خطا. الثالثه قال لك انترين ان ديكالاج دو 4 دو جين، مزيان، يعني ديال لا دي ان كيوقع لنا ديكالاج، مزيان. وقال لك عاوتاني toujours et provoque toujours l'apparition précoce du codon stop. هذه صحيحه، دونك سي elle est juste، سي est juste. دونك الاخرانيه قال لك provoque toujours l'apparition précoce du codon non-sens، صحيحه. il modifie toujours la fonction du protéine، صحيحه. دونك la réponse بالنسبه لا proposition ou bien la question 1 هي سي و دي. عقلوا لا، سي و دي هما اللي بجوجهم صحاح. ديما la délétion, il provoque l'apparition du codon non-sens ou bien stop, ce qui va provoquer la modification de la séquence peptidique ou donc la fonction de la protéine. Donc غيتبدل كلشي، ماشي le plus souvent، هذا sûr et certain. ولكن كان substitution غتكون حاجه اخرى. ما كنقولوش l'apparition toujours de codon non-sens، كنقولوا peut apparaître، يعني هذاك peut-être يقدر يبان يقدر ما يبانش، ça dépend. فاهمين؟ و le plus souvent غالبا هذه حتى هي plus ou moins نقدروا نقولوا néanmoins بحال هكاك. دونك اسيدي الاولى ساليناها، نجيو للثانيه. قال لك la reproduction sexuée à la méiose et à la fécondation aboutissent à une grande diversité. هنا عطانا لكم concept de culture générale. قال لك néanmoins des anomalies peuvent se produire lors de ces processus cellulaires. عارفين بان la plupart des anomalies chromosomiques apparaissent au cours de la méiose، d'accord، au cours de la méiose خاصه. اما la fécondation غير كتجمع يعني هذوك لي دو غاميت، يعني كدير لنا لا فيزيون انتر لي دو غاميت سبيسيفيكمون لي نوايو ديالهم. دونك اسيدي parmi ces anomalies، هاد لي زانومالي كيفاش كيترتبوا عليهم؟ لا نون سيباراسيون دي كروموزوم homologue lors de l'anaphase الاولى. لا نون سيباراسيون دي كروموزوم شوف معايا شوف كيفاش غنجاوب. كروموزوم homologue صافي. هاد الكروموزوم homologue قال لك au cours de l'anaphase 2. واش عندك شي كروموزوم اومولوج في الانافاز 2؟ ما يمكنش، ما عمرها ما كتكون. دونك هذه خطا، ما عمرها ما كتكون. كيكونوا كروموزوم عاديين وكيتفرقوا الكروماتيد، ماشي كروموزوم اومولوج راه تيتراد هادو، شي حاجه كبيره. دونك اسيدي لا سيباراسيون الياتوار دي كروموزوم اومولوج لور دو لانافاز 1. دابا دويتو قال لك لا سيباراسيون الياتوار ديال الكروموزوم اومولوج او كور دو لانافاز 1، يعني هذه جوست، يعني بس صحيحه سيدي، هذه مزيان. علاش؟ حيت قال لك لا سيباراسيون الياتوار، يقدر هادي ميغري الياتوار، يقدر هادي يمشي مع هذا، يقدر هادي يمشي مع هذا، المهم الياتوار ماشي سوقنا حنا. قال لك الثالثه لا نون سيباراسيون دي كروماتيد كونستيتيون لي كروموزوم لور دو لانافاز 1. الله اكبر، هنا كتبين لك كروماتيد، انت شوف ها هادو هما لي بياج. لا نون سيباراسيون بارفوا كيبقاو ملي هذوك الكروموزوم، يعني ما كتبقاش لا فيسيور ديال السونترومير، كيبقى هذاك الكروموزوم وكيميغري. وهي راه متفق معاك، ولكن هاد الكروماتيد فين جبدوها لك اسيدي؟ جبدوها لك في لانافاز 1. انا كنعرفها كتكون في لانافاز 2، كتكون هنا. دونك هذه خطا، دونك سي حتى هي خطا. الاخرانيه قال لك لا كروسينوفير انيغال ابوتيس بارفوا على دوبليكاسيون دي جين، هذه غنقول لكم حتى هي صحيحه. وغتقول لي مسيو علاش؟ راه ديما كيوقع كروسينوفير انيغال. شي من كيوقع لينا مثلا ها هما اوكو دو تيتراد، شوفوا معايا مزيان هنا اش غندير. ها هو عندي واحد لو تيتراد،
ها هو الكروسينوفر، هذا هو لونجومبومون. دابا المشكل ملي كيبغيو يتسيباراو هاد الجوج اش كيوقع؟ دابا هادي اش كيوقع لها؟ كتهرس، هادي كتهرس، هادي بحال هنا كتبقى لها واحد الفتحه بحال هكا. دونك دابا شوف كي غتولي بحال هكا، وهادي حتى هي مثلا هادي غتولي دايره بحالها، مثلا نديروها وهادي غنجي ندير لها بحال هكا. شنو هي دوبليكاسيون؟ ان هاد ليسباس اللي خاوي خاصو يدوبليكا باش يتليا، راه حيت يلاه تسيباراو. داكشي علاش خاص توقع لينا لا دوبليكاسيون ديال لو جين، ما يبقاش هكا ليبر مطلوق. دونك ديما في الكروسينوفر انيغال il va aboutir parfois حيت لا بلوبار دي كا كيبقاو مجموعين، داكور، parfois à la duplication du gène. دونك هادي حتى هي صحيحه. Donc, d'abord, j'ai eu la question 36, ou bien notre 3. Galek, c'est une espèce diploïde, comme vous voyez ici. Galek, le croisement entre une femelle, hadi, le croisement entre femelles, ouais, c'est le brouillon, on a au moins bien raisonnement scientifique. Donc, d'accord, Radjina Radgoulé, croisé dans un petit A, grand B, on a un grand A, grand B. بحال هكا كتكتبها في الوسائل. قال لك اش عطانا في الريزولتا؟ عطانا هاد لي فينوتيب، قال لك grand A, grand B, grand petit B, grand B, هادو هما لي بارونتو، grand B, grand A, petit B, و petit A, petit B. هادي عطاتنا 37,5, 37,5, 37,5, 12,5 وهادي حتى هي 12,5. دونك هنايا اول غومارك تقولها بان هادو لي فينوتيب بارونتو وهادو فينوتيب ريكومبيني وهادو اكبرهم، دونك لي جين سون ليي. هاي الاولى، هادي لا بروميير غومارك. دونك انا عارف بان هاد الكروازمون ديما كنديرو مع لان دي بارون كي ايبريد وواحد كيكون اوموزيغوت، كيكون دوبل ريسيسيف، ولكن في هاد لوكا كيبان ليا مختلفين حيت دابخي لي نوسيون اللي عطاكم تما قال لك بان غرون تا غرون بي دومينون وبتي ا بتي بي حتى هي ريسيسيف، ولكن هنا عندي غرون بي. مزيان، دابا هنا خاصك انت تخرج لي جينوتيب ديالهم بلا ما يطلبوها منك في ليكزارسيس. كتجي هنا كتقول باش تخرج لي هادشي خاص واحد يكون اش، خاص يكون ابريد هو هذا، وانا عارف بان لي جين سون لي. دونك غنجي ندير لهم بحال هكا وغنجي ندير هذا غرون تا غرون بي تيتا تيب بي باش يبانوا لي كاع هاد لي فينوتيب، يبانوا لي هادو هاد التيب بي هاد لي ريسيسيف يبانوا. دونك دابا بالنسبه لهذا هذا هو المشكل. دابا واش هذا خاصو يكون بحال هكا؟ شوفوا معايا، بالنسبه لبتيتا راه باينه غتبقى بتيتا، ولكن بي واش نديرو غرون بي ولا بوتي بي؟ هذا هو ليبوتيز، واش غنديرو هكا ولا هكا؟ دابا دابخي سيبوزون انا اعتبرناها غرون بي، دابا غرون بي مع غرون بي هنايا مع هاد لي بغيت في لا ديسوندونس اش غيعطينا؟ غيعطينا 100% دومينون، 100% ما غتبانش لينا هادي بتي بي. دونك شنو هو الحل الوحيد؟ هو ان هادي نعتبروها حتى هي ايبريد. دونك هذا هو الكروازمون. غادي تقول لي في الطابلو خرجوا 8 لي كاز، وهي راه 8 لي كاز ماشي مشكل، وهذاك لي بورسونتاج ديال كل وحده راه غير غيتفرقوا، البورسونتاج ملي غنجيو نحسبوا الكالكول غيخرجوا لنا هما هادو، حيت وحده ما غالبه على الاخر، والسيكلا يخرج لنا بحال هكا. دونك ثاني حاجه، شحال من غاميت يقدر يعطي لينا هذا يعطينا 4 لي تيب دو غاميت، 4 لي تيب دو غاميت. ولكن هاد لي تيب دو غاميت كيف دايرين؟ واش نو ايكي بروبابل ولا ايكي بروبابل؟ هنا غيعطيونا نو ايكي بروبابل، بروبابل. اجي واحد يقول لي مسيو ما فهمتش هاد ايكي بروبابل كيسكو سا فو دير؟ هو هاد لي بورسونتاج كيبان لكم، واش هادو كيبان لكم مساويين؟ راه حيت لوريجين ديال هادشي كامل راه هو هذا، حيت هذا هو لي دومينون. دونك عطانا 4 لي فينوتيب كيفاش دايرين؟ هاد لي ريزولطا سون ايكي بروبابل، يعني ما كيتساواوش اصلا. دونك 4 لي غاميت غيكونوا ايكي بروبابل، راه باينه هادي كل واحد مثلا هاد الغاميت الاول ا بي كبيره راه غيكون 37.5، الثاني غيكون 37.5، الثاني 12.5، يعني ماشي بحال. امتى كنقولوا ايكي بروبابل؟ ملي كيكونوا عندنا لي جين سون انديبوندون، هنا كندويو على ان كار يعني 25 هذه ايكي بروبابل. نو ايكي بروبابل هو لو كا ديال لي جين كي سون لي. دونك داكور، هنا غيعطينا غير دو تيب دو غاميت 50% هادو 50 ما عندناش مشكل. دابا هادشي انت خرجتيه راسك. دابا نجيو لي كيسيون. قال لك اسيدي لي دو جين سون ديستون دو 12 سنتيمورغون. مزيان، حنا عارفين بالقاعده اش كتقول لك؟ كتقول لك تي ار يعني لا ديستونس، اش كتساوي لا ديستونس؟ تي ار سور لو توتال فوا 100. فين هما لي تي ار؟ هما هادو ياك. دونك هنايا لا سوم شحال عندي 12.5 هي 25 سور 100 فوا 100 كتساوي 25%. هادي كوريسبون ا 25 سنتيمورغون، يعني الاولى خطا.
La première affirmation est fausse. حيد عليا. نجيو لبي. قال لك les parents sont hybrides pour le couple d'allèle B كبيرة B صغيرة. قال لك les parents بالنسبة للكوبل allèle B قال لك sont hybrides. ها هي درتها أنا. ها هي hybride. دونك الثانية est juste. دونك B صحيحة. قال لك les deux couples d'allèle sont indépendants. يلا قلت لكم راه ليا. دونك سي فو. واخر وحده قال لك سيدي les parents A et B produisent 4 types de gamètes non équiprobables. هاي جاوبنا عليها. دونك الجواب الصحيح هنايا هو B و D. انا دابا كل وحده في هذوك ثلاثه لي كيسيون الاولين لاحظنا بان فيهم دو شوا كي سون جوست سي كلير، ولكن نتوما غيكون عندكم غير ان سول شوا هذاك الشيء اللي جاي. دونك صافي هذه فاهمين عليها ياك. دابا نجيو لارب جينيالوجيك. انا نمسح هنا باش نكتبها ماتنون على دانيير كيسيون اللي كتبان لك اسيدي عندها علاقه بلا جينيتيك هيومان. داكور. دونك كوم فو فويي هنا واحد لا ريبريزونطاسيون راه ليكزارسيس حاط لكم تما كتبان لك اون فام اي سون كونجوان سون ماري سا فو دير سون اتان. قال لك لا مير et le père sont atteints. يعني نقدر نرسم لي سامبول ديالو انا ماشي مشكل. خلي لكم تما لا ريبريزونطاسيون ديال التمرين. نجي سيدي هنا عندك سيدي واحد لو بير واحد لا مير كي اتان ولد لينا واحد لو فيتوس كي ما عرفناش واش اتان ولا لا، ولكن هما بجوجهم مرض بحال هكا غتمثل. دونك دابا تقول انا ما عنديش لارب جينيالوجيك باش نعرف واش لا مالادي ريسيسيف دومينون الى اخره. هنا تخربقت، ولكن عطاوك دو زاستوس. عطاوك هاد l'électrophorèse قلنا واحد l'appareil qui consiste à la séparation des molécules وعنده واحد لو رول في لا جينيتيك هيومان دو ديتيرميني لو جينوتيب ديال هذاك الانديفيدو، يعني منها غنعرفوا لو جينوتيب. الكاريوتيب غتقول مسيو علاش لو رول ديال الكاريوتيب باش كيتبان لكم كاريوتيب دو فيتوس ياك. شنو هو لو رول ديال هذا الكاريوتيب مسيو؟ الكاريوتيب هي واحد لا ريبريزونطاسيون غرافيك ديال لي كروموزوم سولو لو نوع اي ستركتور. داكور. وهي اللي كتعاوننا باش نعرفوا لي زانومالي كروموزوميك. دابا انا هنايا بما انني كنبغيت نعرفوا غير واش دومينون ريسيسيف الى اخره بلا ما بغيتش نمثلها كامله، مثلت لكم غير هذا الشيء التحتاني. علاش؟ باش نعرفوا نعرفوا لو سكس ديال لو فيتوس، واش مال يعني واش غارسون او بيان في. صافي هاد مال لو فيمير كتقال لي زانيم داكشي علاش كنحاول ايفيتيها. المهم واش غارسون ولا في سي كلير. دونك سيدي لو سكس ديال الفيتوس شنو هو اكس ايغريك. دونك سي ان غارسون. حنا دابا عرفنا انه غارسون، ولكن راه ما كيعنيش انه لي او سكس. باش نوضحوا الامور غير انا عرفنا بانه دري. صافي يعني فو ياخذ غير اش نقول لكم خليوها لابا. صافي المهم عرفناه سي ان غارسون سي كلير مزيان. زيد دابا هنا بغينا نعرفوا لو جينوتيب. سي كلير. دونك اش قلت لكم في لا فيديو بريسيدون؟ قلت لكم الالكتروفوريز كيعرفنا باش نعرفوا واش لا مالادي اوتوزوميك ريسيسيف ياك، ونعرفوا حتى لو جينوتيب ديالو واش هيتيروزيغوت او بيان هوموزيغوت. دابا انا في الفيتوس عرفتوا بانه اكس ايغريك، يعني هذا راه مال. دابا الا كان لي او سكس غيكون عند لو فيتوس غيكون عنده ان سول اليل، غيكون عنده اون كوبي، غتكون عنده وحده، غيكون عنده بحال هكا وحده تري واحد. صافي ما يكونش عنده دي دوبل بحال لا مير. هنا كيبان لكم دوبل، هنا راه كاينين دو زاليل غير دو كوبي ديال ا واحد، يعني هنايا راه لا مير راه هوموزيغوت زيغوت. وهنا اش كيبان لي عنده ا واحد ا جوج، يعني هذا هيتيروزيغوت غوت. وهنا كيبان لي بان لو فيتوس عنده ا واحد و ا جوج، يعني هو هيتيروزيغوت. فين هاد الهيتيروزيغوت غتكون هنايا؟ راه ما يمكنش، حيت كون كان لي او سكس غتكون عنده اون سول كوبي وحده صافي معلقه الفوق الله يجعل البركه، وحده تخي وخفيف. هنا راه لا فام راه عندها جوج ملاصقين في بلاصه وحده كتبين بانها هوموزيغوت، ولكن الفيتوس كتبان لي هيتيروزيغوت. دونك واش لا مالادي لي او سكس؟ نو. دونك هنا اول حاجه استنتاج خرجنا ان لا مالادي اي اوتوزوميك. دابخي الالكتروفوريز كتبان لي عنده دو كوبي، وحنا عارفين بان اكس ما كتهز والو. دونك في اللوجيك كون كانت لي او سكس هذا غيبان لنا عند لو فيتوس غير بحال هكا. صافي غتبان لنا غير تخي واحد. ولا فام كيكون عندها جوج اونكا كومباريو هذه مع هذه لا علاقه، هذا عنده دو كوبي هذا عنده كوبي واحد، يعني لا مالادي لي او سكس. هنا كيبان لي انا عنده دو كوبي، دونك وحده مثلا فرق على الاخر، يعني لي دو كروموزوم سون اوتوزوميك سي كلير. دونك لا مالادي اي اوتوزوميك. هذا الاستنتاج الاول. زيد دابا هنايا لا كيسيون اللي عاطينا قال لك هنايا بغات لا مير تعرف واش ولدها غيكون اتان ولا لا. دونك دابا نجيو نشوف. قال لك l'allèle responsable de cette maladie est dominant récessif porté par autosome porté par chromosome sexuel. حنا ديجا جاوبنا على هذه بان لا مالادي اي اوتوزوميك. دونك لا بروبوزيسيون بي الاولى. دابا بغينا نعرفوا دومينون ولا ريسيسيف بلاتي. دابا سوبوزون ان هادو بجوجهم اعتبرناهم ريسيسيف، لي دو بارون سون ريسيسيف. دونك هذه غنعطيها ا صغيره
اصغر وهذه اصغر. هذا واش غيكون مريض؟ بيان سور راه حيت هذا راه بحال حيت هما اوموزيغوت و ريسيسيف، لا مالادي ريسيسيف صافي. دونك كاينه بوسيبيليتي كبيره بان لو فيتوس غيكون 100% اتان، ولكن انا كنلاحظ بان لو فيتوس راه خرج ليا ايتيروزيغوت، راه عنده A1 عنده A2، يعني راه هو الجينوتيب ديالو هو هذا. ولا مير ديجا عندنا اوني ديجا او كورون بالجينوتيب ديال لا مير انها راه A1، ولكن لو بير ما عرفناش، دونك دابا ايش قال لك بان لا مير ولو سون كونجوان، يعني هادو بجوجهم راه سون اتان، بجوجهم مرض، ولا مير عندها A1، يعني A1 هو l'allèle responsable de la maladie، يعني هو الريسبونسابل دو لا مالادي سالينا. دونك حتى اش غتقول؟ يعني لو بير تا هو خاصو يكون عنده A1، ولكن هاد A2 منين جات؟ لا مير ما عندهاش، يعني لو بير غيكون عنده، يعني لو بير كيف داير هنايا الي ايتيروزيغوت. نعاود لكم هادي دابا لا اللي غيساهم في لا مالادي شنو هو؟ A1 سي كلير، حيت لا مير راه اتان، راه قال لك لا مالادي راه اتان راه سالينا. دونك A1 هي الريسبونسابل دو لا مالادي، دونك حتى لو بير خاصو يكون عنده باش تا هو يبان مريض. مزيان عطيت ليه A1، ولكن دابا لو فيتوس راه عنده حتى A2، منين غياخدو؟ واش مو ما عندهاش؟ دونك غياخدو بالباه. دونك هاد لوكا هي اللي بينات لنا بان لو في يعني لو جينوتيب ديال لو بير سي كلير كيلي ايتيروزيغوت. هذه معلومه لا غبار منها. لا كانت A1 هي لاليل ريسبونسابل دو لا مالادي، يعني A2 هي لاليل نورمال. وشكون اللي عطاه لو بير اللي عطاه لولده، يعني كلشي الام هي اللي دايره التربع كامله، هي اللي مرضت لنا العائله. دونك دابا حنا خرجنا غير لي نوسيون من هاد لاغ جينيالوجيك، يعني كتريزوني شويه كتقول كذا وكلشي خرجنا غير من هادشي. هادي عاوناتنا باش نعرفوا لو سيكس ديال لو فيتوس، هادي عرفنا نعرفوا واش لي او سيكس ou bien non lié، وعاوناتنا نعرفوا حتى لو جينوتيب ديال لا مير اللي عرفنا اوموزيغوت، لو فيتوس عرفنا ايتيروزيغوت، ولو بير هو اللي عطاه هاد A2. دابا باقي ما جاوبناش واش لاليل دومينون ولا ريسيسيف. بما ان A1 كتبان عند لو بير وكتبينو بانه مريض وعنده حتى A2، ولو فيتوس هنا كيفاش غيبان لنا في نظركم؟ بما ان عنده A1 و A2 غيبان اتان. علاش؟ حيت لا مالادي اي دومينونت، يعني A1 اي دومينو. حيت هنايا واخا لو بير عطا لاليل نورمال سون فيس، ولكن لو بير راه هو حتى هو اتان. دونك راه واخا ايتيروزيغوت، وحنا في لوكا ديال ايتيروزيغوت ديما لاليل اللي كيكون واعر هو اللي كيكسبريما. حنا لاحظنا بان لاليل ميوتون هو اللي دومينون، دونك A1 هي اللي دومينونت على A2. دونك هنايا بالنسبه لي ريبونس لاليل ريسبونسابل دو سيت مالادي اي دومينون، دونك الاولى هي A. قال لك ريسيسيف لا، قال لك بورتي بار ان اوتوزوم، صافي جاوبنا عليها. D'après ces résultats, on peut dire que le père est homozygote, le père est hétérozygote. حيت لا ميغ راه homozygote عندها A1 و A2 منين غنجيبوها؟ ولو بيغ راه اتان خاصو ياخذ A1 باش يبان مريض، و A2 باش يبينو هيتيروزيغوت حيت هو اللي غيدوز لولدو، وهذا الشيء اللي بان عندنا في الالكتروفوريز الاولى. دونك هنايا لو بير اي homozygote سي فو. قال لك لو فيتوس ا reçu l'allèle normal de son père، هو اللي لو بير هو اللي عطاه A2. ها هي لاليل نورمال عطاه لو بير، دونك هذه صحيحه بي صحيحه. قال لك لو فيتوس اي اتان دو لا مالادي، بما ان لا مالادي دومينونت راه غيكون اتان، دونك صحيحه. اي لو فيتوس ا reçu l'allèle normal de sa mère، هذه سي فو. دونك ميرسي بور فوتر اتونسيون. غندوزو ان شاء الله غنبارطاجي معكم كوريكسيون ديال كونكور ديال ميديسين 2018 2017 16، غنحاول ناكسيليري هاد ليا ان شاء الله. بون كوراج.